انواعهم واشكالهم. ايه اللي احنا ناقص كده في الشبكه؟ ان احنا نديهم كابلات. ف انت قلت ان الباص ده اتلغى، احنا شغالين دلوقتي بالرينج. مفيش باص ولا رينج، احنا شغالين بالستار. يعني الباص والرينج اصلا اتلغوا، احنا شغالين بالستار. تمام؟ فهنتكلم بقى عن الكيبلز. هو الستار هو الوايرلس وهو اللي كل حاجه شغاله ستار. لحد كده في اي مشكله؟ اكيد. طيب هنتكلم بقى عن الكيبلز يا جماعه. الكابلات اللي احنا بنستخدمها في الشبكه. ببساطه بقى علشان يعني انا مش عايز اطول في الموضوع ده، احنا كل اللي هيهمنا في الموضوع ده هو نوع واحد من انواع الكابلات. عايز اسالك سؤال. هو يعني معلش برضه هو ايه اللي بنستخدمه في الحياه العمليه؟ في ايه بالظبط؟ اللي احنا بندرسه ده عمرنا ما اللي انا كنت بقوله اللي احنا وصلنا له في الرسمه الاخيره ديت، ان انا عايز الستار من اشكال الشبكات، عايز اللان جوه الشركه، عايز الوان بره الشركه بس، والديفايسز اللي احنا قلناها السويتش والراوتر والفاير وول والاجهزه. ده اللي احنا فعلا بنستخدمه. تمام؟ بس هو برضه بيديك خلفيه عن حاجات ثانيه بحيث انك تبقى عندك فيدباك بس. ليك. يعني مثلا لو عندي شركه زي جوجل كده شغاله بالحاجات دي. طبعا، ولكن داخل حاجه اسمها داتا سنتر. وده هنتكلم عنها على فكره. موضوع بقى يعني كبير شويه، ولكن هي في الاخر يعني جوه الداتا سنتر ده هو لان وستار نفس القصه بالظبط. ولما بتطلع يعني لما جوجل بتيجي تكلمني او انا اكلم جوجل، ما هو نفس الافكار، يعني مفيش حاجه هنطلع عنها. الاعلان دي شغاله يا باشمهندس اللي هي كانت احنا عايزين الكيبلز يا جماعه 3 انواع ببساطه. يعني احنا اللي ناقص لنا في الشبكه دلوقتي هي بس الكيبلز، التوصيلات بتاعت الشبكه دي. عندي حاجه اسمها الكو اكسل، الكلام ده مش لازم تكتبه لانه موجود، يعني انا بقول لك اصلا الحاجه دي هتبقى موجوده على الدروب بوكس بالفعل. هنتكلم عنها اخر المحاضره، انا لازم تبقى معانا. وعندي التي بي او التويستد بير، وعندي الفرق. ببساطه يا جماعه هم 3 انواع. الكو اكسل او الكابل المحوري، يعني هو طبعا المفروض ما نترجموش، هو الكو اكسل دوت كابل الدش. كلنا عارفين كابل الدش طبعا. هو كابل ببساطه عليه شويه شيلد كده حمايه، وطالع منه شويه نحاس، والنحاس ده طالع منه في الاخر سنترال كور او سن بس كده بنوصله بالدش. حد مش عارف الكابل ده؟ مش عارفينه؟ عارفينه صح؟ لا عارفينه. مفيش يعني بالظبط. طيب انا كل اللي هاممني في الكو اكسل، بص هو الفرق بس بين الكو اكسل وكابل الدش علشان نبقى يعني واضحين. الكفر اللي بيبقى بين السنترال كور دوت بيبقى النحاس فيه اكتر شويه في الحاله بتاعت الشبكه بتاعتنا. كل اللي انا عايزه تعرفه في القصه ديت ان في كونكتور اسمه البي ان سي، وهو يعني انا طبعا مش هقدر اوضح لك شكله، هو شكله موجود هنا. طب نجيب الداتا شو؟ معلش نجيب الداتا شو. اوضح كده. اظن كده هيبقى احسن بكتير. كده كله شايف معايا بقى يا جماعه. ده اول نوع من انواع الكابلات، هو الكو اكسل كيبل، نفس بالظبط كابل الدش. كل اللي عايزك تعرفه في النوع دوت احنا بس الكونكتورز بتاعته يا جماعه، الميل والفيميل بتاعت دوت كونكتور اسمه البي ان سي كونكتور. طب بنستخدمه في ايه اصلا دلوقتي بغض النظر عن الدش؟ في كاميرات المراقبه. يعني اللي عايز يستخدم او يشتغل في كاميرات المراقبه هيشتغل بكابل زي ده. الكابل ده كان بيستخدم في شبكات الباص، كان بيستخدم في شبكات الباص زمان بالتي كونكتور لو تفتكر معايا اللي احنا رسمناه المره اللي فاتت، ولكن احنا دلوقتي ما بنحتاجوش الا في كاميرات المراقبه بس.
يعني القصه بتاعت التلفزيون سيستم. وعندي الاف كونكتور، الاف كونكتور دوت اللي احنا بنستخدمه في الريسيفر بتاع الدش. اظن كلنا عارفين الكابل ده، ما فيهوش اي مشكله. يبقى انا لو هشتغل بس على كاميرات المراقبه هشتغل بالكابل ده، تمام؟ عندي الكابل الثاني وده مهم جدا اللي هو التويستد بير. التويستد بير ده يا جماعه الكابل اللي احنا بنربطه بالاجهزه بتاعتنا. الكابل ليه شويه انواع وليه اشكال، دي هنعرفها بالتفصيل النهارده ان شاء الله. يبقى انا اللي يهمني ان انت تعرفه في التويستد بير ان هو نوعين. خليني اوريك شكله الاول. زي ما انت شايف كده شويه بيرز متصله ببعضها، هم 8 اطراف بالظبط، كل طرفين متصلين ببعضهم عن طريق الوان. وهنشوفه دلوقتي. هم نوعين يا جماعه، اس تي بي او الشيلد تويستد بير. ده بيستخدم في الاوت سايد نتورك، يعني لو انا عايز اربط حاجه مثلا بره الاطار بتاع جمعيه رساله، يعني حاجه تستحمل العوامل الجويه والكلام دوت، هستخدم الاس تي بي كيبل. انت حتى لما هتيجي تشتري هتقول له انا عايز كابل مثلا بيشتغل اوت سايد او انسايد. بيكون عليه كفر او حمايه كبيره جدا، بيكون تقيل يعني بيكون صعب التاني، وبيستحمل في نفس الوقت العوامل الجويه. النوع الثاني شايفين كده معايا؟ شايف. طيب النوع الثاني هو اليو تي بي او الانشيلدد تويستد بير، وده اللي احنا بنشتغل بيه انسايد المؤسسه، او الكابل اللي هو ماشي دلوقتي قدامك اللي انت ممكن تشوفه ده. الفرق بينه وبين التاني ان هو ما بيبقاش عليه الشيلد الكبير ده، ما بيبقاش عليه كفر، فبيبقى سهل مرن معاك، تقدر ان انت تستخدمه جوه الشركه، تقدر تستخدمه في الزوايا الى اخره. فيهم اي مشكله؟ هما نوعين، اس تي بي ده شيلدد بيبقى تقيل شويه بيستخدم اوت سايد، واليو تي بي اللي هو الانشيلدد وده بيستخدم انسايد. الكونكتورز اللي يهمني قوي ان انت تبقى عارفها حاجه اسمها الار جي 45، وده الار جي اللي احنا بنستخدمه فعلا في الكابل وهنطبق عليه دلوقتي. والار جي 11 ده الار جي بتاع التليفون يا جماعه. يبقى انا لو هستخدم على بي سي يبقى الكابل دوت اليو تي بي والاس تي بي ينفع للتليفون وينفع في نفس الوقت لشبكات الكمبيوتر. لو هستخدمه في شبكات الكمبيوتر هستخدم الار جي 45، لو هستخدمه في التليفون هستخدم الار جي 11 وهوريهم لك دلوقتي. وفي بعض الكيسز بنضطر نستخدم الدي بي 9، دي سيريال انترفيس موجوده في البي سي بتاعك. لما بنيجي نربط راوتر بجهاز كمبيوتر بربطه عن طريق السيريال انترفيس ده. يبقى دول الثلاث حالات اللي انا ممكن استخدم فيهم الكابل، يا اما عن طريق النتورك بالار جي 45 او التليفون اللي هو الار جي 11، والسيريال لو انا هربط راوتر او سويتش مثلا بتوع سيسكو بالجهاز بتاعي. وهوريك اشكال الكابلات دي دلوقتي. الكابلات ده ليه اكتر من صنف او اكتر من كاتيجوري. الكاتيجوري 3 يمكن ده ارخص كاتيجوري موجود، ممكن تلاقي الكرتونه بتاعته مثلا ب 90 جنيه او حاجه، ولكن الراجل ده بيديك سرعه 10 ميجا بت بير سكند. ما بتبقاش عاليه قوي يعني، سرعه لو هي شبكه ورك جروب شبكه صغيره ممكن تستخدمها، لكن لو شبكه كبيره فيها سيرفرات والكلام دوت ما ينفعش تستخدم الكاتيجوري 3. يبقى انت ما تسترخصش لما تيجي تشتري الكابلات. عندي كاتيجوري تاني اللي هو الكاتيجوري 5. الكاتيجوري 5 دوت بيشتغل 10 100، يعني يقدر يديني لحد 100 ميجا بت بير سكند. فده بيكون اسرع شويه من كاتيجوري 3، وده يمكن هو الشائع قوي المستخدم كتير يعني. عندي ال 5 اي او الانهانسد 5 ده بيوصل لحد 1 جيجا بت بير سكند، ده بيكون سريع جدا. يعني يمكن بنستخدمه جوه الداتا سنتر او لما نيجي نوصل سيرفرات بسويتشز، ولازم السويتش لازم تراعي ان السويتش هو كمان يكون بيشتغل بنفس السرعه، يعني ما اجيبش سويتش سرعه الفتحات بتاعته 10 ميجا بت بير سكند، ده هيبقى طبعا سعره رخيص. اوصل عليه كات 5 اي مثلا بيشتغل بسرعه 10 جيجا او بيشتغل بسرعه جيجا، فهتلاقي ان الحصيله بيحصل حاجه اسمها اوتو نيجوشيشن، بيتناقشوا مع بعض وبيشغلوا السرعه على الاقل، فيبقى انت كده ما استفدتش بالكابل تماما. واضحه الحته دي؟ لو انا جبت سويتش يبقى انا لما باجي اختار الكابلات براعي السويتشات اللي عندي كمان. ممكن السويتش اللي عندي يكون اخر سرعه ليه للفتحه بتاعته 10 ميجا بت بير سكند، ففي الحاله ديت انا غصب عني هشتغل بالكاتيجوري 3، تمام؟ ولكن لو السويتش بتاعي بيشتغل 100 ميجا بت بير سكند اقدر ان انا اشتغل بالكاتيجوري 5. طيب لو انا عايز اشتغل بسرعه 1 جيجا بت بير سكند بسرعه اعلى شويه، وانا عندي السويتش هو بس 100 ميجا بت بير سكند زي التي بي لينك سويتش والدي لينك والكلام ده، فهيجي هتوصل الكابل هيشتغل معاك عادي، ولكن مش هيديك السرعه القصوى للكابل، مش هيديك ال 1 جيجا.
هيديك اخر سرعه موجوده على فتحات السويتش. والعكس يا جماعه. يعني انا عندي سويتش الفتحه بتاعته بتشتغل ب 1 جيجا بت بير سكند، وجيت وصلت له كابل كاتيجوري 3، اكيد هو مش هيديك سرعه 10 جيجا او هيديك مثلا سرعه جيجا، هيديك بس السرعه بتاعت الكابل الكاتيجوري 3. يعني هو دايما بياخد السرعه الاقل سواء كانت في الانترفيس نفسها او في الكابل نفسها وبالتالي يشغلها. واصله الحته دي؟ يعني دلوقتي لو وصلتش. انا عندي يعني ده لازم يكونوا الاثنين متوافقين. لازم بالظبط الاثنين يكونوا يعني متوافقين. مثلا لو ده وده بتراعيه في الديزاين. هدخل سرعه مثلا 4 جيجا، بس الراوتر اللي عندي انا ما بتكلمش على الانترنت، خد بالك. السويتش اللي عندي ما بياخدش مثلا غير 3، يبقى في الحاله دي السويتش نفسه بيطلع 3 بس، مش هيدخل لي 4. بالظبط. لو انا السويتش يعني ده كان مثال، هو طبعا الارقام مش حقيقيه بس ده كان مثال. لو انا السويتش عندي سرعته 4 او سرعته 3 وانا دخلت له كابل بيشتغل بسرعه 4 هيشتغل 3 بس. بياخد السرعه الاقل ويشتغل عليها. والعكس لو الكابل هو اللي 3 والسويتش 4 هيشتغل برضه 3 بس لان الكابل هو الاقل. واصله؟ بس هي دي كاتيجوريز هنوضحها دلوقتي في ستاندر او في جدول، ده هيطلب منك ان انت تحفظه علشان لما تيجي تعمل ديزاين. هي دي كابلات اليو تي بي ببساطه، هنرجع لها تاني كمان شويه. عندي النوع الثالث من الكابلات هو الفايبر اوبتيك. ببساطه بيستخدم الالياف الضوئيه في نقل البيانات والمعلومات. كابل سريع جدا في النقل، زي مثلا اللمبه لما بتيجي تشغلها سرعه التوصيل بتاعتها بتبقى عاليه جدا، مجرد ما بتدوس على الزرار بتكون السرعه وصلت، صح؟ هي نفس الكلام، طالما شغالها بسرعه ضوء او سرعه الياف ضوئيه، وده اللي مصرية الاتصالات قالت ان هي هنغيره في الانفراستراكشر بتاعت الشبكه، وده لو حصل ده اللي هو بيستخدموه في تقنيه النانو تكنولوجي تقريبا. زمان هو طبعا وربط الدول ببعض. يعني احنا الكابل اللي جاي لنا من بره اللي هو كان قال لك الكابل اللي اتقطع عبر ايطاليا والكلام ده هو كابل فايبر اوبتيك، بتكون الحمايه بتاعته قويه جدا، حتى ان هو يعني بيستحمل ان هو يمشي تحت الميه او تحت الارض وهكذا، تمام؟ فده كابل شغال بسرعه الالياف الضوئيه. علشان بس ما اطولش عليك ليه، هو ليه كتاب حوالي 1600 صفحه في الدراسته بس. ما يهمناش قوي في المنهج بتاعنا، احنا يعني ايه بعرفك بس ان الكابل ده موجود. وبيستخدم نادرا جدا في شبكات اللان، يعني هتلاقيه في الداتا سنتر الكبيره. في الداتا سنتر الكبيره قوي زي شركه جوجل مثلا والفيسبوك والكلام ده بيبتدوا يشتغلوا بالكابل ده جوه اللان. وهقول لك الحالات بتاعته. المهم ان هو نوعين. احنا التويستد بير كان اس تي بي ويو تي بي، الشيلدد والانشيلدد، تمام؟ الراجل دوت سنجل مود ومالتيبل مود. منهم كابل نوع من الكابلات بيشتغل باشاره واحده بس، اشاره ضوئيه واحده بس عبر الكابل كله، ومنهم كابل بيشتغل باكتر من اشاره ضوئيه، بيكون الكابل جواه اكتر من الياف ضوئيه، بيشتغل ايه؟ مالتيبل مود او اكتر من اشاره جوه الكابل الواحد. ودي اشكال الكونكتورز بتاعته اللي هي مستخدمه في السوق. احنا يا جماعه ما بنشرحوش على فكره، انا بقول لك بس ان الكابل ده موجود، يعني اقرا بس عنه حاجات بسيطه مش هتحتاجه دلوقتي خالص، في مراحل متقدمه قوي. يعني ده في مراحل متقدمه قوي. انا بس بوريك حتى دي اشكال الكونكتور الاس تي والاس سي علشان لو شفتها في السوق تبقى عارف دي كابلات اسمها فايبر بتستخدم في ربط المسافات البعيده او بشكل صغير قوي في الوقت. طيب لحد كده في اي مشكله في الكابلات؟ احنا بنوضح مفاهيم على فكره، يعني هو الجزء النظري بيبقى بايخ شويه بس احنا بنوضح مفاهيم. نرجع لكابل اليو تي بي بقى في الحته ديت. انا جبت معايا بصراحه كابل حته صغيره كده. اوضح لك بس الموضوع ماشي ازاي يا جماعه. اولا لازم نراعي دي القصه دي او الشكل ده حاجه كده اسمها رايتنج ستاندرد. بمعنى انا لو عندي مثلا ممكن نحط حاجه مش مشكله احنا كده يعني اعتقد كده كله شايف صح؟ لو انا يا جماعه هربط سويتش بسويتش او راوتر براوتر او بي سي بي سي، الكابل اليو تي بي بتاعي لازم يكون الرايتنج ستاندرد بتاعته او الترتيب بتاع الكابلات بتاعته يشتغل بحاجه اسمها كروسد اوفر. هنتكلم عن الترتيب بتاعها دلوقتي.
يبقى الاجهزه لما تكون شبه بعض في الشبكه، لو انا هربط سويتش بسويتش لازم الكابل اللي هوصلهم بين السويتش والسويتش دوت يكون الترتيب بتاعه حاجه اسمها كروسد اوفر. ترتيب معين هنتكلم عنه. نفس الكلام لو راوتر براوتر او كمبيوتر بكمبيوتر. تمام؟ ففي حاله اللايف ديفايسز لو الاجهزه شبه بعض بنستخدم الكروس اوفر. في حاله الان لايف ديفايسز لو انا هربط سويتش براوتر او سويتش بي سي او بي سي براوتر بستخدم حاجه اسمها ستريت ثرو، وده الاكثر استخداما طبعا. يعني احنا الشبكه بتاعتنا دي دلوقتي كده كرايتنج ستاندرد في الكابلات هتبقى شغاله ايه؟ ستريت ثرو. الترتيب هنتكلم عنه دلوقتي. طيب لو انا هربط راوتر ببي سي عن طريق حاجه اسمها الكونسول، فتحه الكونسول، بستخدم كابل او نوع ترتيب اسمه رولد اوفر. ده يمكن انا مش جايبه لك لان احنا ما بنعملوش، هو الكابل جاهز اهو. اوريك شكله بس. هو نفس الكابل اللي في الصوره ده يا جماعه. بتكون الوصله بتاعته بتخش في الجهاز في الدي بي 9 وصله السيريال اللي انا قلت لك بنستخدمها في اليو تي بي، والوصله اللي بتخش في الراوتر بتكون ار جي 45. فديت الحاله الثالثه، ودي بتبقى حاله نادره قوي لو انت هتربط راوتر، وده طبعا احنا ده شغلنا بقى، يعني معظم الكورس اصلا هيبقى في الحاله دي. لو انت هتربط راوتر بالكمبيوتر بتاعك او باللابتوب بتاعك عن طريق فتحه اسمها الكونسول، ودي الفتحه اللي احنا بنخش على الراوتر علشان نعمل اعدادات. عايزك تفرق، احنا بنتكلم على راوتر مش الاي دي اس ال مودم اللي عندك في البيت. هوريك شكل الراوتر وهوريك الشغل عليه. ففي الحاله ديت بيبقى الرايتنج ستاندرد او القصه اللي بنستخدمها حاجه اسمها ايه؟ رولد اوفر. يعني انا بستخدم في الكنترول في الراوتر على الراوتر نفسه. ده لو انا هخش اعمل شويه اعدادات او كونفجريشن للراوتر او السويتش عن طريق فتحه اسمها الكونسول او الاي او اكس. تمام؟ طيب نعمل الترتيب ده مع بعض. انا بس اللي عايزك تعرفه هو الكابل بص يا جماعه، كابلات اليو تي بي كلها شبه بعض. ممكن تلاقي واحد ادخن سنه مثلا او واحد ارفع سنه الى اخره، ولكن هي كلها بالشكل ده. ادي البيرز يا جماعه. احنا قلنا ان هما بيبقوا 8 وكل 2 مرتبطين ببعض بالوان. فانا عندي ابيض برتقاني ده مرتبط مع برتقاني. عايزك تركز بقى معايا في الالوان دي. فخلينا نكتب الستريت ثرو لان هو اكتر حاجه انت هتستخدمها. انا عندي ابيض برتقاني اللي هو الاورنج وايت مع برتقاني، ده الترتيب بتاع الكابل يا جماعه من الشمال لليمين اللي انا هستخدمه علشان اوصل اون لايف ديفايس، يعني سويتش بمثلا جهاز كمبيوتر، سويتش براوتر، راوتر بجهاز كمبيوتر ولكن عن طريق الاس ار ام. واصله؟ مش عايزكم تبقوا تايهين معايا اكيد. انا مش شايفكم. معاك هركز معاك. لو في حاجه واقعه نعيدها ما عنديش مشكله. ماشي. طب احنا دلوقتي بنعمل ايه؟ يعني احنا فين دلوقتي في الشبكه؟ احنا كويسين. وصل الفلترز بتاع الجيم. انا دلوقتي صممت الشبكه بتاعتي، احنا عمالين نقول سويتشات مربوطه باجهزه ورواتر وراوتر مربوط بالسويتش. عايزين نوصل بقى الكلام دوت ككابلات. فاحنا قلنا نوع الكابل اللي هنستخدمه في الحاله ديت كابل اسمه تويستد بير اللي هو في ايدي دوت. وعلشان اوصل الاجهزه ببعض، كل يعني الاجهزه اللي شبه بعض ليها طريقه توصيل علشان الكابل يشتغل معاك. والاجهزه اللي مش شبه بعض ليها طريقه توصيل تانيه. فانا في الحاله اللي انا بتكلم فيها ديت اسمها ستريت ثرو. الستريت ثرو دي لو انا عايز اوصل كمبيوتر بسويتش زي اللاب عندنا هنا. لو انا عايز اوصل سويتش براوتر يبقى دي اكتر طريقه توصيل انت هتستخدمها. فقلنا ليها ترتيب. الترتيب اللي انا بقوله لك ده دلوقتي وايت اورنج مع اورنج، ابيض برتقالي مع برتقالي، والكلام ده من الشمال لليمين يا جماعه. بعد كده عندك الوايت جرين مع البلو. وهقول لك ليه دلوقتي. الابيض الاخضر بفكه من البير بتاعته
بعد كده اجيب البلو الازرق. الحاجات دي على فكره هي حاجات انت المفروض تحفظها، يعني دي حاجات انا مش شايف ان هي فيها فهم يعني. بعد كده قال لك الوايت بلو مع الجرين، برجع تاني للوايت بلو اضيفها في الترتيب مع الجرين. بعد كده البراون وايت مع البراون، او الابيض بني مع بني. فانت مش محتاج اللي انا بعمله دوت، انا عايزك تفهم بس الرسمه. لو انت حفظت الترتيب بتاع الكابلات ديت، انا رتبت السلك من الشمال لليمين على حسب الترتيب اللي مكتوب في الاستريت ثرو ديت، تمام؟ ببتدي اساوي السلك بس واقطعه عن طريق دي كده يا جماعه. هي اسمها كريمبنج تول او كريمبر، ولكن هي منتشره في مصر بالقراجه، تمام؟ مش عارف يعني هو علشان الار جي دوت او البتاع دوت اسمه ار جي، فهم سموها قراجه، ان هي يعني بتقرج البتاع ده، مش مشكله. طيب ده كده الار جي 45 يا جماعه. بقلبه على ظهره بعد ما عملت الترتيب دوت، وهو الار جي 45 اللي هو 8 بين برضه نفس الكلام بتاع الكابل. ببتدي ادخل كل بين في مكانها. لو حصل اي لخبطه في الحاله ديت او البين ما دخلتش صح، الكابل اصلا مش هيشتغل. فانا بتاكد ان ال8 بين دول دخلوا في اماكنهم كل واحد بنفس الترتيب بتاع الاستريت ثرو. بعد كده ببتدي اضغط بس على الار جي علشان يثبت النحاس او يقفل النحاس دوت على البنات. فكده يبقى انا عملت التوصيله بتاعت الاستريت ثرو، اعمل زيها بالظبط الناحيه الثانيه. يبقى انا كده بقى عندي الكابل اللي اقدر اوصله من جهاز لجهاز، يعني من جهاز لسويتش او من سويتش لراوتر او الى اخره. واصله؟ اكيد؟ سهله جدا على فكره، هي بس كل القصه ان انت تحفظ ترتيب الالوان دوت، وده هيبقى عندك في الكتاب وتقعد بس تحفظه. الكروس اوفر قال لك انا ابتديت في الاستريت ثرو بايه؟ بوايت اورنج. بوايت اورنج مع اورنج، صح كده؟ غير الترتيب دوت لوايت جرين مع جرين، ولكن في ناحيه واحده بس. يعني انا اول ناحيه او اول فرده في الكروس اوفر عملتها ستريت ثرو نفس الترتيبه دي بالظبط، تمام؟ جيت الناحيه الثانيه عكس بس الترتيب، خلى الابيض اخضر مع اخضر الاول، بعد كده حط الابيض برتقاني مع الازرق والابيض ازرق مع البرتقاني. يعني هو عمل ايه يا جماعه؟ عكس ترتيب البرتقاني مع الاخضر مش اكتر. برضه في الاخر هي طريقه تحفظها، يبقى عندي جنب علشان اوصل. يا جماعه الحته دي مهمه جدا. لما هاجي اوصل سويتش لسويتش، لما هنيجي ناخد ان شاء الله السويتش فيتشر، لو جيت عملت له كابل ستريت ثرو زي ده هيشتغل ولا لا؟ هيشتغل. لا هيشتغل. هيشتغل. عشان بس يعني الكابل هيشتغل، ولكن التكنولوجيز اللي شغاله في اللاير 2 دي اللي هنتكلم عليها المحاضره اللي جايه ان شاء الله في الاو اس اي. انا عندي في السويتش هنا حاجه اسمها مثلا في لان. بقدر اعمل فيرتشوال لان، بقسم السويتش لاكتر من سويتش، دي هنتكلم عليها ان شاء الله في المحاضره اللي 5. وبخلي البورت ده اسمه ترانك، تمام؟ ده جوه السويتش، هنخش جوه السويتش واقول له الفتحه ديت اللي واصله بالفتحه ديت اسمها ترانك. فلما بيجي في لان من هنا او جزء من السويتش ده يكلم جزء من السويتش ده، لازم يكون في بيانات عن الترانك. فلو انا ما عملتش الترتيبه كروس اوفر مش هيفهم الكلام ده، الدنيا هتبوظ معاك. ولكن هي في الاخر هتيجي توصلها هتشتغل. بس احنا نفس الكلام. مفيش اصل، يعني مش هتشغل فيتشر، ما انت كده مشغل شبكه عاديه عشان وخلاص. ترجعها اصلا. ولازم نفس الترتيب ده. لازم نفس الترتيب، دي حاجات ستاندرد دي، يعني مش احنا اللي عاملينها واحنا ما نقدرش نخرج عنها. لا اللي هي بتاع بني وازرق وحاجات. لازم نفس الترتيب. بعملها على الله كده وزي الفل. انت بتعمل نفس الترتيب. اقول لك بقى ليه نفس الترتيب. نفس الكلام، لو انا حطيت الكابلات دي كلها زي بعض هتشتغل. بعمل الاثنين زي، بس بعمل الناحيتين زي بعض باي ترتيب. هتشتغل بس هتفقد كل الفيتشر بتاعت السويتش وبتاعت الراوتر، وهتشغل بس بعملها شير فايل. للبرنامج. لا ما هي هتشتغل بس هتفقد كل الفيتشر. بروتوكولات وحاجات هنتكلم عليها مش هتشغلها.
هو قصده ان هو بيربط موصل جهاز بجهاز يعمل شبكه البيانات بتاعت الداتا. انا فاهم بيحط اي ترتيب كابلات مع الناحيه الثانيه زيها ما هتشتغل، وفي الاخر كابل نحاس هو مش هو فاهم بس حاجة. هو بس لو انا هوصل سويتش وسويتش، السويتش ده بيبعت من 4 من مثلا، بيبعت على 2 ويستقبل على 2. ما هو بالظبط ده اللي احنا هنقوله. ببعت هنا فيروح اللي بيستقبل هناك، يعني نفس الحاجه، واللي بيستقبل هنا بيروح على اللي هيبعت هناك. سليم. ده يجي يستقبله وده يبعت والتاني يستقبله، مش لازم تحدثه. طيب هي دي القصه بقى يا جماعه. انا عندي علشان بس تبقى عارف الشبكه دي او الحاله ديت كده، الجزئين اللي مسؤولين عن الترانسميت، الناس اللي بيبعت، هو الكابل الابيض برتقاني مع برتقاني. يبقى بس الاثنين بير في الكابل كله اللي مسؤولين عن بعت البيانات او الداتا هو الابيض برتقاني مع برتقاني، واللي مسؤولين عن استقبال البيانات هم الابيض اخضر مع اخضر. وترتيبهم من ضمن الترتيبه ديت الابيض برتقاني مع برتقاني هو 1 و2 دول اللي بيبعتوا، والابيض اخضر مع اخضر هو 3 و6. فلو انا وصلت الاربع اطراف دول بس بنفس الترتيب بتاع البنات الكابل هيشتغل، الاربعه التانيين مش مهمين قوي دلوقتي. واصله الحته دي؟ اكيد؟ موضوع الكابلات فيها اي مشكله؟ انا ده بس اللي هاممني ان انت تبقى عارفه، ان احنا لما نيجي نوصل اجهزه متشابهه، والكلام ده كلام انترفيو يا جماعه، لازم اشتغل بترتيب او رايتنج ستاندرد اسمه كروسد اوفر. لو انا الاجهزه شبه بعض، لو سويتش مع سويتش او راوتر مع راوتر او كمبيوتر مع كمبيوتر، تمام؟ لو انا هشتغل او هعمل اوصل اجهزه غير متشابهه انلايك ديفايسز زي السويتش مع البي سي مثلا، او السويتش مع الراوتر او البي سي مع الراوتر، بستخدم ترتيب اسمه الستريت ثرو. حضرتك بس هتقرا الترتيبات بتاعتهم، ويعني اعتقد شغلها كله سهل وتتدرب عليه. وفي بس شويه تولز في الحته ديت احنا بنستخدمها. الكريمبر اللي انا وريتها لك، عندي الكيبل تيستر. يعني انا الكابل اللي انا عملته دوت يعني اصلا في حاجات غلط، يعني البتاع ما دخلتش في اماكنها بالظبط. فعلشان اتاكد ان الكابل ده شغال ولا لا، في تيستور كده بيكون طرفين، بتحط طرفين الكابل جواه وبيمشي البين من 1 ل 8. لازم الاثنين يمشوا مع بعض في نفس التوقيت. لو لمبه من دول ما نورتش او لمبه من دول ما اشتغلتش، يبقى الكابل ده كده فيه مشكله، لازم تعيد التقريش بتاعه تاني او تعيد الترتيب بتاعه تاني. تمام؟ عندي حاجه اسمها باتش بانلز، ودي بتستخدم في الشبكات الكبيره شويه، او هي يعني علميا اسمها ال 110 بلوك. دي بكل بساطه لما بيكون عندي مثلا 1000 كيبل او 2000 كيبل جايين من الشركه، ببتدي ارتبهم في ظهر باتش بانل زي دوت، واخد من الباتش بانل للسويتش، ودي هنتكلم عنها ان شاء الله في الديزاين. وديت اللي هي السوكت اللي هو بيبقى موجود في الحيطه. لما انا بشتغل بحاجه زي الباتش بانل باخد منه السوكت علشان بس يبقى ايه الموضوع مرتب يا جماعه ومنظم. انا ممكن اخد كابل من كل جهاز للسويتش على طول مفيش مشكله، ولكن في الشركات الكبيره بيحبوا الترتيب دوت. يبقى انا الكابلات كلها عندي هتنزل من حته رئيسيه مثلا زي الراكه ديت، هتنزل على باتش بانل زي دوت، ومن الباتش بانل دوت هبتدي امشي على الحيطان احط سوكيتات زي ديت، ومن السوكت هبتدي اخرج كابل للبي سي. ده بيكون الترتيب بس، ودي حاجه في الديزاين. ده كده مش شغال بسكوت صح؟ ايه؟ ده كده مش شغال بسكوت؟ اهو ده سويتش وادي السوكت، لا السوكيتات موجوده في الحيطه يعني. معلش عندي سؤال بسيط. السلك اللي هو طالع اللي هو بيتركب في الحيطه ده بيستحمل كل الالكترونات في ال 1000 في البلوك 1001 بلوك ولا 101 بلوك ايه؟ ال 110 بلوك 110 يعني هو بيستحمل كل هي كل واحده منفصله، خد بالك ايوه مش هم كلهم بيتجمعوا في دي بس؟ مش بيتجمعوا، كل واحده منفصله مش يعني بيتجمعوا. كل واحده لوحدها يعني؟ انت ده عباره عن ايه؟ انا بحسب كلهم بيتجمعوا في سلك واحد ويتحط لا مش سلك واحد، كل سلك بيكون فيه انترفيس. على فكره ديت عشان تبقى عارف هي دي بالظبط. تمام ماشي. يعني اللي هي في الحيطه ديت، البلوك اللي في الحيطه دوت هو اللي في الباتش بانل بالظبط. فكل كابل بيجي يركب جوه دي. على فكره هنطبقها عمل ايه؟ يعني في الاخر بنطلع لكل واحد سلك ولا هنطلعهم كلهم سلك واحد؟ لازم كل واحد سلك، احنا شغالين ستار. ايوه مقصود عملنا ايه دي يعني كده عملنا بيها ايه؟ تنظيم بس عمليه الكابلات ان شاء الله. عمليه تنظيميه بس مش اكتر. كمان بيبقى في اسلاك كتير طبعا كده بالظبط. مش كويس صح؟ لازم هي تبقى عمليه تنظيميه وليها نمبرنج ارقام، علشان لما تيجي انت تحل المشاكل بعد كده بيبقى الموضوع سهل بالنسبه لك. مهمه على فكره، مهمه جدا. مفيش شركه كبيره ما بتشتغلش بالكلام ده.
بس الاجهزه ديت ما بتشتغلش بالكريمبر يا جماعه، يعني ما بقدرش اورجها او اشتغل بيها بالكريمبر، بشتغل بحاجه اسمها بانش داون تول. البانش داون تول ديت هو جهاز بتحط الكابل بس على الطرف بتاع الباتش بانل مثلا، وبتضغط بس عليه بالجهاز دوت، فالطرف ده بيثبت جوه الباتش بانل. هنشوفها عمل ان شاء الله. حاجه زي الفريم تقريبا، ايه؟ زي الفريم كده، زي كورونا زي الفريم، زي الكورونات كده اللي بيتعمل فيها زي البوكس بتاع السنترال. ماشي، البوكس بتاع السنترال اسمه 66 بلوك. لا بيتعمل بيها البانش. ما هي نفس الكلام بالظبط، نفس الكلام، بس دي اكبر منها شويه. وعلى فكره الاثنين بيبقوا شغلك عشان تبقى عارف يعني. التليكوميونيكيشن يا جماعه قدام شويه، يعني لما توصل ان شاء الله الكارير نتورك ادمنستريتور، مش هيبقى شغلك بس في الاجهزه والرواتر والسويتشات، لا انت بتوصل التليفونات والفويس اوفر اي بي، والموضوع بيبقى اكبر من كده يعني. فاحنا شغلنا ايضا التليفونات بالبنيه التحتيه بتاعته، ازاي جاي من السنترال لحد عندك، وازاي تقدر تعمل له شبكه جوه وبره عن طريق اللان والوان. بس البوكسات دي اصلا نتكلم عنها. بيعرف السلك وفي لا، عندي تول بتوصل فيها طرف السلك، تونر، هي بتبقى نتورك تونر يعني. بيديك الحراره بالظبط لما بتيجي توصل للسلك التاني، بوريها لكم برضه. يعني انا بصيتها لك، انا عندي دلوقتي لا هو يقصد بيعرف منين ان الكابل ده هو مثلا بالظبط. انا عندي كابل او السوكت بتاع التليفونات، هنقول فيه ملايين الكابلات صح كده؟ وانا عندي وصله التليفون في البيت، فانا عايز اعرف وصله التليفون بتاعتي في انهي بلوك في القصه دي. فعندي جهاز تونر، طرف منه بيوصل بالكابل اللي عندك، والطرف الثاني بتبتدي تمشيه بس على السوكتس بتاعت الباتش بانل او ال 66 بلوك بتاع التليفونات. هيبتدي يديك الحراره التونر ده عن طريق يعني زي وايرلس كده، اتصال وايرلس بينه وبين الجهاز دوت، بيديك الحراره، تقدر توصل الكابل بتاعك بالظبط عن طريق التونر ده. عشان كده بس سماعه في ايده كده لما يجي يجرب. لا ما لا هو شغله الاجهزه دي كلها تبعنا برضه، هنغطيها في النتورك تولز. لحد كده في اي مشكله؟ اكيد.